تفضل. لا تغلطون الغلطة اللي غلطوها العراقيين. إيران تريد حكومة نفس الحكومة المنطقة الخضراء تمشيهم على كيفها. زين، هاي شغلة. الشغلة الثانية، إذا أنت شفت الأخبار اليوم وشفت البرلمان اللي هو يقول صوت الشعب في العراق، علق الجلسة 10 أيام عشان إخواننا في البحرين، وإحنا قاعدين نتقتل بالعراق ودمنا قاعدين وشبابنا يتقطعون زين على القوات بيد القوات الإيرانية، ولا واحد شرف بيهم طلع وقال بعلق الجلسة، بس لأن صارت سالفة طائفية. مقتدى صار لما الناس تطالب بحقوقها يقول لهم لا تطلعون، بس على مود البحرين اخذ اوامر من ايران يقول لهم اطلعوا انتظروا على مود اخواننا في البحرين. اخواننا بالبحرين عايشين عيشه احسن عيشه عايشينها، انا زرت البحرين كم من مرة. هذه شغله طائفية طائفية، واقول لكل اخواننا العرب لا تتكلمون بطريقة هذا شيعي وهذا سني، هاي فتنة يردون يوقعون بيننا. زين، خلي الكل اللي يريد يتفرج ويشوف الوضع يحط على القنوات العراقية ويشوف القمع ويشوف الذبح كله بايد قوات ايرانية مو قوات عراقية. واشكرك اخوي. شكرا معالي. الخبر هو ان البرلمان العراقي يطالب الامم المتحدة برفض ما يجري في البحرين وفي.